الشهر الحرام بالشهر الشهر حرف. وأصحاب الأيكة وقوم تبع وقوم تبع لا منيب ليس منيب اللقلق ترترب الصوت. منيب ليس ب منيب. كذبت ثمود الذال كذا والفتنة أشد والفتنة لا انت دنتا فريكتيف فت والفتنة أشد من القتل والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. الإخفاء نعم. ولا تقاتلوهم عند المسجد. خلص العين ثم الإخفاء. ولا تقاتلوهم عند ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة فيكون الدين لله. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة فيكون الدين لله. فقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. كثير حركتان. لن هكذا. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة. أكيك الأمزة. قد كانت لكم أسوة حسنة في ركك الجنة. حسنة
في إبغاء المد كثير. الله الرحمن الرحيم. رحيم رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حيم. بسم الله الرحمن الرحيم.